وهستخدم ذا افتكروا دايما اللي هي حاجة معروفة، حاجة مشهورة، حاجة عند الكل والكل كمان عارفها. تمام، ديت كده باختصار ذا. يبقى ذا كل حاجة معروفة، أما وآن الحمد لله ده كله ما نعرفوش، فعشان كده نكرة بالنسبة لنا. ودي كده التركاية البسيطة. أول حاجة هنا عشان أعرف ذا، لو أنا جيت مثلا قلت لكم حاجة مشهورة في الدولة ديت، يعني لو أنا جيت قلت لك the French drink a lot، هنا أنا ما أقصدش الدولة، هنا the French هنا كده اللي هو الفرنسيين بيشربوا كتير. the Chinese work a lot، معروف عن الصينيين بيعملوا كتير، ف the Chinese و the French. اوكي، لو جيت قلت لك the rich are usually famous، لما انا بعمم القاعده هنا ما بتكلمش على الناس نفسها، هنا انا بتكلم عن الغناء، وهنا المقصود الناس الغنيه دايما مشهوره، الناس الغناي مشهورين لمجموعه من الناس. فلو مجموعه من الناس مشهور عنهم حاجه معينه او معروف عنهم حاجه معينه بنحط لهم ذا. نيجي لتاني حاجه بنستخدمها في ذا، ولو انا جيت قلت لك when we know what is being talked about، حاجه معروفه بتكلم عنها. على سبيل المثال هنا are you going to the bus station؟ take me with you. the bus station هنا شيء معروف. pass me the sugar please. pass me the sugar معروف اللي دوت كده سكر، معروف اللي دوت the bus station، معروف ان دي السينما the cinema، معروف اللي ده مطعم the restaurant. فده كده ذا شيء معروف. تالت استخدام لذا احنا بنستخدمها في الجمع بتاع الجنسيات. طبعا الجنسيات والدول هي حاجات already معروفة مش بتتكرر، فعشان كده معرفة. The Russians and the Americans have the best military in the world. The Russians and the Americans. رابع استخدام لذا لشخص انت already ذكرته قبل كده. فاكرين البنت اللي انا قلت لكم قابلتها امبارح yesterday I saw a woman؟ هنا خلاص انا ذكرتها قبل كده، اللي انا امبارح شفت بنت. اوكي، مالها بقى؟ هبتدي اتكلم عليها. ممكن اقول the woman was beautiful with me، ابتدي على اللي انا اعرفها. هنا على سبيل المثال first you take a test tube، هنا اخدتوا بالكم a test tube هنا ده اول مرة اللي انا اتكلم عليها، بس بصوا بعد كده في الاخر قلت that tube. then you pour 50 carbon dioxide gas okay of the water into the tube. فانا كده قلت that tube هنا لان انا already معرفاها هنا. I met a man the man was tall، ما هنا برضها ايه، انا قابلت رجل. اوكي، وهبتدي اللي انا اوصفه the man was tall، ما انا خلاص انا ابتديت اللي انا اعرفه، مش هحكي بقى the man that I met him. عرفنا ازاي اللي احنا بنقول الاول كانت نكره وبعد كده عرفناها. طب خامس استخدام ايه؟ طبعا الحاجات اللي هي المشهوره جدا زي المحيطات، الابنيه المشهوره، الدول زي ما قلنا قبل كده، الدول والناشوناليتيز والحاجات دي كلها حاجات معروفه الناس عارفاها، دي كلها بنستخدم ذا. يعني مثلا لما اقول the Great Wall of China is not located in the US، زي مثلا لما اقول the pyramids، ده كده ذا حاجه مشهوره الناس عارفاها. طب حاجه تانية واستخدام تاني وسادس استخدام ل ذا when a noun is made known by details following it. طب ازاي بقى اللي هو اسم وابتدى اللي هو ملحوق بتفاصيل بقى، اما هناك في والان لو تفتكروا ما كانش فيها تفاصيل. لما انا اجي اقول لك that man outside is the man you are looking for، ده اللي انت الشخص اللي انت بتبحث عنه. اوكي، looking for معناها تبحث. that man outside هذا الرجل او الشخص اللي واقف بره is the man الشخص اللي انت بتبحث عنه، انت اديت له تفاصيل. لو انا جيت قلت لك محمد is the man you need for this job، محمد ده هو الرجل اللي انت بتبحث عليه عن وظيفة. هنا انا ابتديت ادي تفاصيل عن الاسم نفسه. لو انا جيت مثلا وصفت او عرفت شيء هو فريد من نوعه في المجموعة بتاعته او في الجروب بتاعه. على سبيل المثال the bicycle was a great invention، ان العجلة هي اعظم اختراع حصل. بس هي الاختراع الوحيد؟ لا، في اختراعات تانية بس هي اللي اعظم اختراع. لو انا جيت قلت لك the sun is the biggest star، the sun هي كبيرة في مجموعتها،
استخدام رقم 8 ذا زي ما قلنا قبل كده الأماكن العامة زي السينما، the restaurant، the supermarket دي بنستخدم لها ذا، هو شيء already معروف معرف. هدى has gone to the supermarket. أظن كده احنا عرفنا ازاي اللي احنا نستخدم ذا وعرفنا نفرق ما بين ذا وآ وآن. تاني حاجة وهي no articles. انت ما حطش ولا ولا ان ولا ذا ولا اي حاجة خالص، مش محتاج اي اداة ولا تعريف ولا نكرة. اول حاجة هنا to describe something general or uncountable. لو انا هوصف شيء هو عام جدا وغير محدود، او بمعنى صح uncountable لا يعد. زي مثلا الحب هو افضل شيء في العالم. love is the best thing in the world. فانا كده اتكلمت عن الموضوع بشكل عام، ما حددتش اني نوع من الحب. طيب تاني حاجة some people think that men are smarter than women. يعتقد بعض الناس ان الرجال اذكى من النساء. ده كده ايه؟ برضو حاجة عامة جدا انا ما حددتوش، وما ينفعش اقول كم عدد راجل هو بيؤيد هذه او كم عدد مرأة هي بتؤيد هذه الفكرة. اوكي انا بتكلم ده رأي عام، فانا هنا ما بستخدمش اي article. تاني استخدامه هو with proper names but sometimes we can use the with proper names. طيب اللي هو فاهمين بقى كده اللي هو ازاي هنستخدمها مع الاسامي، وبعض الحاجات برضه هنستخدمها معاها ازاي. انت قلت مش هنحط حاجه خالص. لو انا جيت قلت لك this is احمد، he is the احمد I told you about. ايه ده؟ هو ده احمد؟ ده اللي انا احمد اللي انا كلمتك عنه. اوكي ده اللي انا اقصده. اوكي ده احمد اللي انا اقصده. فهي كده انا اتكلمت عن شيء عام، وبعد كده ابتديت اللي انا اقول لك ده اللي انا اتكلمت عنه. تالت استخدام لو انا جيت اتكلمت عن general examples، امثله عامه جدا سواء حاجات معدوده او طبعا لا معدوده countable or uncountable. زي مثلا لو جيت قلت لك doctors are angels، اللي هو الاطباء ملائكه الرحمه. اوكي فهنا انا اتكلمت بشكل عام، اديت مثال بشكل عام. لو جيت قلت لك sugar is not that healthy، السكر مش مفيد للصحة، فبرضو خليهم سكر وملح لو سمحت يا جماعة عشان هما الاتنين مضرين للصحة. فده كده بشكل عام. okay sugar and salt are not that healthy، هما الاتنين مش مفيدين للصحة، فأنا اتكلمت بشكل عام. رابع مثال وهو مع الكونتريز والكونتيننتس والماونتنز والبرولر. ازاي بقى بنستخدمهم؟ يعني ايه البلاد والقارات والجبال في صيغة الجمع ازاي؟ لو انا مثلا جيت قلت لك اسيا هي اكبر قارة على هذه الكوكب، فانا هنا دي Asia is the biggest continent on the planet. فانا هنا Asia قارة، اوكي اسيا هي اكبر قارة، فده كده حاجة برضو عامة. احنا ما عندناش كذا قارة اسمها اسيا، هي حاجة واحدة، هي اسيا واحدة. جبل ايفرست مثلا هو اعلى جبل على الارض فوق مستوى البحر، فماونتن ايفرست. ما قلتش ده the mountain Everest، لا انت على طول هتلاقيه mountain Everest. اخر حاجة وخامس حاجة وهي with the school, hospital, prison and bed، اللي هو ازاي هتيجي مع المدارس والمستشفيات والسجن والسرير. ازاي؟ يعني لما مثلا تقول I'm going to school، ده حاجة to general school، انت رايح المدرسة. I'm going to the school to speak to أحمد teacher. اوكي فانا هنا انا حددت حاجة، انا ذاهب للمدرسة عشان اتحدث لمستر احمد. اوكي so the school هنا جات لسبب ما، المدرسة اللي فيها مستر احمد نفسه. I am going to the prison to visit someone، انت رايح تزور شخص ما. اوكي هنا اتحط the prison ليه؟ لان السجن اللي فيه الشخص اللي انت رايحه. بس لو انت قلت I'm going to prison ده كده عادي جدا، مش هيحتاج اللي هو ولا ذا. انت قلت رايح السجن، مش محددتش انهي سجن، مش محددتش السبب ليه. برضو I'm going to bed، ما انت لما I'm going to bed هنا معناها ان انت رايح تنام good night بقى خلاص، فهنا انت ذاهب للسرير، محدد اللي انت خلاص هتنام. فالفكرة هنا اللي انت لما بتيجي تستخدم مع الهوسبيتال مع السكول، لو انت رايح لشخص ما او لسبب ما، ده كده انت مضطر ان انت تحط before the school and the hospital and the prison there، وبتذكر بعد كده الشيء نفسه او السبب. لو انت قلت I'm going على طول I'm going to school I'm going to hospital، مش محدد اي حاجة، خلاص انت مش مضطر تحط اي اداة خالص.
اتمنى تكونوا استفدتوا في الفيديو. ما تنسوش تعملوا شير وسبسكرايب وخلونا نتمرن.